تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. أي جزاك الله خيرا. قل هو الله أحد. الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا أحد. أي دست خشي. السلام عليكم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق. آفرين. قل أعوذ برب الناس ملك الناس. آفرين. دست خشي. دست عن خشي. السلام عليكم. عليكم السلام. باشا. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. آفرين. دست خشي. قل هو الله أحد. آفرين. دست خشي. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك ونحر. فصل لربك وانحر. دست خشي. عما يتساءلون. عن النبأ العظيم. أي بارك الله. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. آفرين. لا ينافع. آفرين. أبي ستشتتي ليش الحمد لله رب العالمين. الرحمن غلط. الرحمن نونا. الرحمن الرحيم. بارك الله. دستان خوشي.